السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأحباب اللي يشوفوا فينا متابعوا فينا عبر شبكات التواصل الاجتماعي، اليوتيوب ولا فيسبوك ولا تيك توك ولا انستغرام، يعني لازم تعرفوا باللي المقصد لما نقول باللي ربي كرمنا ودرنا هذه المبادرة خيرية باش نقسم معكم هذا الخير، ولكن لما نتكلم لكم على الأمور تاعي الشخصية مثل الوالدة لما جاءت من العمرة، يعني هي نيتي باللي احنا رانا كاع عائلة واحدة وحنا رانا كاع مسلمين ونحن كلنا اخوه من عند الله سبحانه وتعالى. نقسم معكم حاجه الايجابيه باش تفرحوا، والمقصد دائما كان واحد المغزى، كان واحد المقصد لما الوالده جاءت من العمره، يعني كان نسيبي وقلتها في الفيديو الاول، نسيبي اللي دا يشيل اختي دا الوالده ودا امها. قلت لكم الخير لما خطر تيجي من الولد، خطر تيجي من البنت، خطر تجي من الاب، خطر تجي من الام، خطر تجي من الجار، ولكن لما ياتي الخير جاء من عند الله سبحانه وتعالى. وكل هاد الجوارين وهاد الاخوه وهاد النساب هادو كلهم يعني اسباب من اسباب الله سبحانه وتعالى. دائما نتكلموا الفرحه اللي رانا فيها وتاع الوالده لما جاءت من العمره، يعني البيت مازال ما خواش، البيت مازال ما فرخش، الفطور والعشاء والاتاي والقهوه، والناس لما يجوا يزوروا الوالده والاحباب وجوارين وخاصه العائله، لما تشوف هذاك الجو العائلي، لما تشوف لما الشمل، لما تشوف صله رحم، يعني كما قال الاخ تاعي، يعني كان يجيب شويه دجاج، كيقول لك اودي المقصد من هذه الصدقه هي صدقه وصله رحم، يعني ماذا بينا الخوت الكبار اللي حنا نقولوا الخيمه والخواتات الكبارات، لما نقولوا حنا الخيمه ماذا بهم يلموا شمل العائله، يديروا صدقه ويديروا مأدوبه وينوها هي صدقه ولم الشمل. والله العظيم فيها خير كبير وفيها رحمه كبيره، ولادك يلعبوا مع ولاد عمك مع ولاد خالتهم مع كذا، يعني فيها خير كبير، والله سبحانه وتعالى يبارك في هذا المقصد وفي هذه اللمه، لا كانت النيه خالصه لله في سبيل الله. يعني دائما لما نتكلموا على العمره، يعني كانت وصلتني واحد القصه رواها لي واحد الاخ واحد الصديق، يقول قلبي دائما لما نشوف الناس يطوفوا على الكعبه في القناه تاع السنه النبويه تاع السعوديه، ارض النبي عليه الصلاه والسلام، الارض المباركه، يعني قلبي يحن لهذاك المكان. ولكن بما انه انا نعمل عامل يومي، مره نجيب مره ما نجيبش، مين غادي نجيب نروح العمره؟ شكون غادي يعاونني؟ شكون اللي غادي يديني؟ شكون كيفاش غادي ندير؟ ولكن على بالي في قلبي ان لنا رب رحيم كريم قادر على كل شيء. يقول ما كاش كيس نشريه، يعني المصروف ما كاش مصروف، مع انه ساكن وحدي ما كاش امر نشريه للزوجه تاعي وليداتي حتى نتصل بالوالده وقول لها يا امي راني في بازار تاع المواد الغذائيه، واش نجيب لك؟ ما كاش يوم مشيت يعني السوق تاع الخضر وشريت بلا ما نتصل الوالده. يقول نذرت لله سبحانه وتعالى نهار اللي سكنت وحدي، مع ان الوالده تاعي مع خوتي، ما نشريش حاجه للزوجه ولا لوليداتي ولا لي انا حتى نتصل بالوالده تاعي. الوالد تاعي مات دعوا الله بالرحمه، حتى نتصل بالوالده تاعي. يقول يوم من الايام يعني كان عندي مبلغ قليل وتوجهت للسوق واتصلت بالوالده تاعي، قلت لها يا الوالده واش نجيب لك؟ اول مره قالت لي الله يرضي عليك يا ولدي راني مشتاقه شويه برتقال وشويه فاكهه. يقول لو كان نشري برتقال وفاكهه خليني ما نجيب والو لوليداتي، ولكنني نذرت لله سبحانه وتعالى وخرجت راجل مع الله سبحانه وتعالى مع نفسي، مشيت وشريت البرتقال وشويه فاكهه وتوجهت عند الوالده، يعني نسيت الامر تاع الزوجه والامر تاع المصروف. مشيت عند الوالده وحطيت لها البرتقال، وانا يعني انا نقيته وانا قدمتها لها. ملي حطيتها له وهي تقول يا وليدي ربي يرزقك الشيء اللي راه في قلبك، وانا نوكل فيها وتقول لي يا وليدي ربي يعطيك الشيء اللي راه في قلبك، وانا نوكل فيها وانا نخدم فيها تقول لي يا وليدي ربي يبارك لك في الشيء اللي راه في قلبك. خرجت من عند والدها كالعاده انا فرحان وحمدت الله سبحانه وتعالى، ودخلت عند الزوجه تاعي حكيت لها قصه وحطت لي غير الشيء اللي كان، وتعشينا وفطرنا والحمد لله. يقول سبحان الله 3 ايام بعد ذلك حكمت مبلغ صغير من المال وتوجهت لواحد المحل تاع المواد الغذائيه، وقيل انه يعني افتتح جديد في هذاك الحي. مشيت يعني كان في طريقي وقلت انا ندخل ونشري، يعني سبحان الله في الطريق الوالده كاش ما نجيب لك امي قالت لي بارك الله فيك والله يجازيك، غير البارح جبت لي الفاكهه، والله انا نتكلم معاها وما خاصني والو، انت غير زورني وجمع معايا وكبر بيا وتدعي لي الوالده. انا داخل حتى لقيت يعني الحارس نتاع هذاك البازار تاع المواد الغذائيه سونت كوميرسيال، يعني وقفني قلت يتكلم في الهاتف، حبس في الهاتف قال لي تبغي تدخل من هذا الباب ولا من هذا الباب؟
يعني كان سؤال عجيب وسؤال طريف. قلت له خير ان شاء الله، هذا الباب جنه ولا هذا الباب النار؟ قال لي لا، قال لي يعني صاحب المحل اليوم الاسبوع الاول راه داير واحد الطنبوله، وراه داير واحد الهدايا، وراه داير واحد الاكرام، وراه داير واحد الخير بغا يتقاسمه مع المشتريين، ولكن خير يدخل من اليمين او من الشمال. تفكرت قول النبي عليه الصلاه والسلام تيمنوا فان في اليمين بركه. قلت له لا ندخل من اليمين. لما دخلت من اليمين تلقيت فتاتين هكا واقفين وحاطين طاوله، قالوا لي مرحبا بك، يعني هاك قسيمه تاع شراء، راك ربحت معنا قسيمه تاع 2000 دينار الله اعلم تاع شراء، وزياده عندك لما تخرج تجي لعندنا. 2000 دينار شريتها كاع لميمتي، 2000 دينار قلشت ميمتي، 2000 دينار شد بها ما لذ وطاب لميمتي، والمصروف اللي كان في جيبي شريتها للزوجه تاعي ووليداتي. لما جيت خارج حكموني تلك الفتاتين، قالوا لي واش شريت؟ قلت لهم واش شريت ب 2000 دينار، بارك الله فيكم الله يجازيكم الله ينوركم. الفرح الوالده قالوا لي الان عندك مسابقه، حطوني يعني 3 علب، خير علبه واللي ديتها ربحتها. إيه قلت له ودي راه ديجا انا ديت 2000. قال لك لا، هذا صاحب المحل راه دار هديه ولا اكرام باش ما نقولوش طنبوله ما ندخلوش في امور اخرى، يعني خير. يعني سبحان الله شفت العلبه الوسطى سميت الله ورثتها. لما رثتها يعني حتى عطاوني واحد انتيكي، مبروك عليك عمره، صلوا على النبي وقولوا لا اله الا محمد رسول الله. قلت له واش هو هذا؟ جاء عندي صاحب المحل قال لي مبروك عليك العمره، خديته تجيب عمره في رمضان، معزز مكرم، كالي شارب ونعطيك منها يعني حتى العمله الصعبه باش تشريها. ملي عطاها لي سجلت الله سبحانه وتعالى وبدات اقول اصابتني دعوه امي، اصابتني دعوه امي. قال لي صاحب المحل خليني ان شاء الله وانا نقول لهم اصابتني دعوه امي، اداني معاه حتى وين جلس صاحب المحل حكيت له القصه. قال لي شوف انت صدقت الوعد مع الله سبحانه وتعالى، وانت قلشت ميمتك ب 2000 دينار. قلت له نعم. قلت له القصه تاعي هامنا قال نقول لك حاجه، هذه العمره ديتها كهديه كمشتري، خلي نزيدك عمره للوالده تاعك وللزوجه تاعك، وادعي الله سبحانه وتعالى. عشيت هذاك رمضان مشيت العمره يا ديك المكان نبغيه لكل حبيب، والمكان هذيك ربي ما يحرم حتى مؤمن، وهذاك المكان نتمنى حتى الكفار باش يتوبوا ولا لما يتوبوا ويسلموا يزوروا ذاك المكان، مع اننا مازال ما زرناش ولكن قلبنا معلق في ذاك المكان، وربي يطول في العمر ان شاء الله نديروا فيديو في هذاك المكان ونفرح خوتي ان شاء الله باذن الله. عشيت هذاك رمضان مشيت انا والوالده تاعي والزوجه تاعي، فوتنا 15 يوم في تلك الارض المباركه، زرنا الروضه الشريفه وهودنا الى مكه وطفنا وحوسنا وشرينا الهدايا ما شاء الله تبارك الرحمن. ويقول الحمد لله ملي وصلت هذيك المكان وانا نرفد يدي ونقول لئن شكرتم لازيدنكم. الله يعطيكم الخير لما يجيكم الخير مع الله سبحانه وتعالى، ربي يفتح عليكم باب الخير، ما تنسوش شكر الله سبحانه وتعالى. واكبر شكر وافضل شكر واعظم شكر هي تتعبد الله سبحانه وتعالى وما تعصيش، هذا اعظم وافضل شكر، لان الله سبحانه وتعالى ماشي محتاج الدموع تاعنا ماشي الصلوات تاعنا، ولكن العباده تاعك تقربك الله سبحانه وتعالى حتى يباهي بين الله سبحانه وتعالى عند الملائكه. واليوم جيت نقص عليكم هذه القصه لكل محروم قلبه معلق باي شيء، عمره ولا بغى يشري حاجه ولا بغى يدي حاجه، اطهروا في والديكم وكفى وقد ربك الا تعبدوا الا اياه عفوا وبالوالدين احسانا. ربي الله سبحانه وتعالى قرن العباده تاعه مع طاعه الوالدين. يا سعادته اللي امه وباهم حيين، يا سعادته اللي امه وباهم عايشين معاه، يا سعادته اللي امه وباهم يشوفك كل يوم. والله العظيم اجتهد معاهم وترجر معاهم ستجد رب الرحيم الكريم اللي في قلبك يمده لك، وكيف لا هو الله ولي ذلك وقادر عليه. بغيت بارطاجي معكم هذه الفرحه وهذه النصيحه وهذه الحكمه وهذه الموعظه. اسال الله سبحانه وتعالى ان يجعلنا واياكم ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه، اللي راه غاب من والديه، اللي راه قهر والديه، اللي راه غلط في حق والديه، بروفيتي مادام حيين ماشي غدوه كيموتوا تبقى تبكي. والناس اللي راهم مع والديهم وطيعينهم وكاينين معاهم واقفين معاهم قولوا لهم من هذا المنبر ابشروا بجنه عرضها السماوات والارض، وابشروا بالخير في الدنيا قبل الاخره، وابشروا الهديه الشهيه برحمه الله سبحانه وتعالى، رحمته التي وسعت كل شيء، رحمته التي سبقت غضبه، ورحمته التي سبقت قدرته. حفظكم الله ورعاكم، جزاكم الله خيرا. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، واختموها دائما يشهد الله انني احبكم فيه، وراني نعاملكم وراني نتواصل معكم وراني نتكلم معكم على اننا عائله واحده. سلام.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما